السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ شو الاخبار؟ معكم ابو الزيك بفيديو جديد يا شباب. اليوم راح جمعنا لكم تجميعة صناديق خرافية وعندكم RP، يعني ان شاء الله الفيديو راح يعجب الجميع. فيا شباب اتمنى الدعم من الجميع، like و share، احلى جماعة والله. وخلينا نبلش بالفيديو ومشاهدة ممتعة. نبلش اول اشي بالصناديق الكلاسيكي، تمام؟ حتى صناديق امداد معي يا زلمة. نقول بسم الله، شوف كم التجميع اللي مجمعينها. والله محرزين 150 صندوق اللي معي، كلاسيك ومميز. طيب نقول بسم الله. وهي damage عاش. خلينا نبلش ان شاء الله بالمميز. روح، وهي 10، ونقول بسم الله. طبعا الحظ بيض زي ما انتم شايفين. يلا كمان 10، بسم الله. ولا شي مثل العادة. كمان 10. وال طيب كمان 10. روح بسم الله. ايه عاش. غطاء رأس حارس الشفق، شو بدنا فيه يا زلمة؟ طيب نكمل بسم الله. نروح برضو ولا شيء. كمان يا اخي حظ بيض، صلاة النبي الحظ يا سيف ولا احلى. ألذ شيء انه في حظ على M4 كمان. طيب نبلش، خلينا نطلع من المميز، خلينا بالكلاسيك. نروح بسم الله. يلا ال M4 خلينا نطورها. كسرنا الرقم القياسي كله فضيات يا سيف. يلا روح. ملوك الفضة احنا يا اخي مشان الله طلع لنا اشي بس هيك ننبسط عليه بس على الاقلية. يا اخي يا اخي الحظ يا اخي. روح. يا زلمة مشان الله طلع لنا اشي محرز بس. بسم الله. طيب افتح لك صندوق على حظك، شو بدك يطلع لك على حظك. يلا هي 10 مو صندوق. هي 10 مو صندوق. يلا تفضل بسم الله. شو نشوف. حظ سيف، حظ سيف زربة عليك ولا حظك يا اخي اقسم بالله. فضة يا اخي يا زلمة حتى الفضة خفوه يا اخي. طيب كمان الحظ واحد. بدك تفتح بعد الساعة 2. يا اخي لا ساعة 2 ولا ساعة بطيخ. مشان الله طلع لنا اشي بس بدي اسمع، لو يطلع اشي يكسر عين الصناديق مو اكثر، اشي واحد بس عليه العين، اشي واحد بدي اياه يلف، ولا شي لف عندي يا زلمة. 150 صندوق يا زلمة والله حرام. ليه وماشي؟ هي لحتى الان هو الفجر يعني بكون الحظ حلو. ايه عرفت كيف؟ ما بقولوا يعني بعد ما يفوت النهار الجديد. اسمع افتح على حظ النار. نفتح على حظ ضايل 10. لا انا حظي انسى، لا لا حظي ما تفتح عليه. يلا بس نجرب يا زلمة. هي على حظك بسم الله. لارا لارا فضي يا خيي، ما انا قلت لك. يلا لارا يلا يلا يلا. ولا شيء يا اخي مشان الله. وال. الجمال يا زلمة، عشرات في عشرات في عشرات. ارحمني، اطلع اشي بس، اشي واحد يطلع، اشي واحد. يا اخوان مثل ما انتم شايفين، ولا حظ على M4 ولا حظ على اي شيء، الحظ بيض بيض يعني. فنختم في فتح ال RP يعني. خلينا نشوف، انا من المرة ما فتحته اساسا، هات نشوف ثواني. نقول بسم الله. تمام، هات نفتح ونقول بسم الله. هدول عدل الاربيات هدول من غير ما اعمل RP يا زلمة. شو هذا ال RP فيه؟ هات نشوف يا زلمة. لنرى. والله هاي الشنطة حلوة، ثواني نشوف. اي والله شبه سبونج بوب. ورقصة 15 برضو حلوة. عن جد شو هذا؟ حذاء سندريلا ب RP 15. عاش ميدالية بس هذا على ما اظن. هذا حلية حلية. ايوه هاي سموك. طيب نشوف شو في حلو بال RP، مش فاهم. لباس 25، يلا ماشي حاله. الطيارة مش حلوة. الرقصة كمان نشوف برضه مش حلوة. ايش في يا زلمة؟ والله هذا الموسم اللي مصممه صار من وين كاين نفكر. ثواني نشوف ال SCAR ماشي حالها حلوة. طيب فما بعد اللباس، لبستين حاطين يعني ننقي ولا كيف؟ مش فاهم. اه يا بتنقي تاعت الولد يا تاعت تختار وحدة بيناتهم. اكيد اللي تحت. نشوف ما احلى اللي تحت وما ازرب اللي فوق يا زلمة. الحمرا حلوة. وال يا بشوان. ختاما لا تنسوا like و share يا شباب. اذا الببجي ما دعمتنا انتوا تدعمونا. وخليكم لنهاية الفيديو مشاهدة ممتعة.